يكون يعني فيه الفوليت اسيد ديفيشنسي بسبب الكحول يكون نسبه حدوث هناك مرتفعه شوي. فيجيك alcoholic patient has presented تمام with anemia والام سي في والله 140 مثلا تمام والكحوليك what is the likely cause of such finding؟ طبعا فوليت ديفيشنسي عاده. الليفر هنا قلنا على عكس البي 12 هناك يكفيك الستورز بسنين، هنا يكفيك لبضعه اشهر. طيب وهنا قائمه الديفيشنسي. انت عشان ما تنسى اما مشكله في الانتيك، مشكله في الابسوربشن تمام، او مشكله دراج سايد ايفكت ولا انهبيشن، طيب او زياده في الاستهلاك. اقدر اقول secondary deficiency because B12. هو البي 12 قد يلعب دور في راح نجي الان لدور الفيتامين بي 12 ككو فاكتور لتحويل اللي هو الميثيلين تترا هيدروفوليت الى تترا هيدروفوليت، لان الميثيلين تترا هيدروفوليت هذا يعتبر دم ما هو فاعل تمام، فهذا مجازا يعني تمام. فمجازا يعني ممكن مجازا يعني، لكن انت عشان تقيس الفوليت لابد تقيسه اللي هو تقيس السيرم فوليت وتقيس معاه الار بي سي فوليت وتقيس معاه البي 12 تمام، لانه الحين لو كان الفيتامين بي 12 زي ما تفضلت ديفيشنت ممكن يعمل لك may result in some sort of reduction في الار بي سي فوليت. طيب فهذا اللي يمكن النقطه اللي انت اثرتها. طيب فعندك الديكريز انتيك نفس الشيء مالنيوتريشن، الانفانت الاكستريم اوف ايجز يعني هذول لابد يخدمون يعني تمام، ولا ممكن يصير عندهم نقص. الكرونيك الكحوليكس طيب خصوصا اذا كانت الدايت بور. فيها حليب الماعز هذا حقيقه يعني مستوى الفوليت فيه فيري ديفيشنت بالفوليت، فلا بد يعزز بالفوليك اسيد يعني. هذا واحد من الزملاء يقول واحد سوداني درسهم محاضره ميجالوبلاستيك انيميا وجاب قال طفل وامه توفت، قصه مأساويه او ما ادري ايش، هم عندهم ماعز ويحبونها من حليب الماعز يعني، وصار عنده انيميا وكذا. وات از ذا لايك كود؟ فهو الجوت ميلك ما فيه ديفيشنت في الفوليت. طيب ما الابزوربشن نفس العمليه اللي قلنا عليها، يمتص عن طريق سمول انتستين. اي مشكله في السمول انتستين ممكن يريزلت زي السيليك بي. في مجموعه من الدراج طبعا تكلمنا عن الفينيتوين، قلنا كونجيجيز، وتكلمنا عن الاورال كونتراسيبتيف والكول تمام، اللي عمليه في الامتصاص. في عندنا 5 فلورو يوراسيل، هذا عباره عن علاج كيميائي حقيقه، هو بايريميدين انالوج بيعمل انهبت الثايميديليت سنتيز. ثايميديليت سنتيز اللي يحول لك اللي هو الديوكسي يوريدين تمام مونوفوسفيت الى الديوكسي ثايميديليت ايش اسمه مونوفوسفيت، اللي هو البلوك الاساسي في تصنيع اللي هو دي ان اي سنتيز. الميثوتريكسيت وترايميثوبرين سلفاميثوكسازول طبعا هذه عباره عن مضاد حيوي قد يستخدم في بعض الانفكشن، هذا ممكن يعمل انهبيشن داي هيدروفوليت ريدكتيز. الفوليت سايكل من الميثيلين تترا هيدروفوليت يتحول لتترا هيدروفوليت، بعدين عشان يحصل له ريسايكل للداي هيدروفوليت، بعد كذا الداي هيدروفوليت ريدكتيز للتترا هيدروفوليت. نشوف كلها بايوكيمستري هذه يعني، اللي فاهم بايوكيمستري يفهم الوضع. طيب بالنسبه للفوليت، الفوليت متى يزداد الديماند؟ المراه اللي حامل تمام بحاجه للطفل كذلك اللي هو فوليت. الطفل يصنع خلايا بحاجه اللي هو الدي ان اي تمام، انت عندك لما يتشكل الطفل وخلايا وبوليفريشن بحاجه فوليت بكميات مضاعفه لهذا السبب، بالاضافه الى المرضعات. لما يكون عندك هيموليسيس يحصل هيموليسيس للخلايا الار بي سيز كذا، وتحتاج تعويض من خلال زياده الاريثرويد ماس في البون مارو، وهذا بحاجه كذلك دي ان اي. في بعض المالجنانسي، تعرف المالجنانسي تسارع اللي هو البوليفريشن للخلايا السرطانيه عالي جدا،
وبالتالي اصلا هذه فكره الفلورويوراسول ككيموثيرابيوتيك ايجنت انه يمنع اللي هو الفوليت عن هذه الخلايا بحيث انه يمنع البروليفريشن للخلايا. طيب نيجي للباثوجينيسيس. طبعا بالنسبه للباثوجينيسيس الثيم الاساسي اللي هو defective DNA synthesis. طيب وبالتالي زي ما قلنا الماتشوريشن الخاص بالنوكليوس يكون لما تقارن بالسايتوبلازم الار ان اي والهيموجلوبين سينثيس اوكي، السايتوبلازم تلقاه يعني خفت البيزوفيليا وبدا يظهر عليه تنج اوف هيموجلوبينيزيشن، تمام، وبينما النوكليوس فيري اوبن كروماتين ليسي، تمام، وحجمها كبير يعني، فبالتالي immature looking. طبعا بالنسبه لما نتكلم احنا على الخلايا المصابه، لما نقول ميجالوبلاستيك انيميا لا تتصور فقط انه اللي افكتد فقط الاريثرويد. اي خلايا في الجسم عندها الهاي تيرن اوفر زي خلايا الجي اي از ويل، تمام، راح تصاب كذلك، يصير في عندك مشاكل حتى في الجي اي، يصير عندك تقرح في اللسان في الفم، تمام. من ضمن الاشياء كذلك الخطوط الاخرى زي الانتاج الوايت بلاد سيل او فقط الاريثرويد، وكذلك البليت. البيشنت اللي عنده ميجالوبلاستيك انيميا may present with pancytopenia. يعني واحد جاك عنده ماكرو فالوسايت في البريفرال بلاد، عنده هايبر سيجمنتد نيوتروفيل عشان مشكله الدي ان اي. طيب السيجمنتد عاده 3-4 لوبس، لكن 5-6 يعني يكون في نوع من الهايبر سيجمنتيشن. في هذه فايندنج مهمه وفيري ايلي فايندنج الهايبر سيجمنتد نيوتروفيل. وعنده اذر اللي هو بانسايتوبينيا. بان معناته كل، عنده 3 لاينز، 3 خطوط في البريفرال بلاد، وايت بلاد سيلز، الهيموجلوبين والبليتلتس، كلها ناقصه، هذه يسمونها بانسايتوبينيا. طيب طبعا الانفكتيف هيماتوبويز تكلمنا عنها انها تموت هل الاريثرويد بريكيرسر في مهدها في المصنع حقه قبل لا تطلع للساينوسويد حقت البون مارو وتروح على البريفرال سيركيليشن، اما بابيبتوسيس واما بالماكروفيجز اللي في البون مارو. طيب هذه حاله ميجالوبلاستيك انيميا. طبعا انت عشان تشوف الاريثرويد النوكلييتد اريثرويد بريكيرسر ما راح تشوفهم في البريفرال بلاد عاده وبالظروف الطبيعيه، تشوفهم وين؟ في البون مارو سبيس. فانت لازم تدخل على البون مارو، تدخل نيدلز وتسحب اللي هو اسبريشن، ترتشف بعض الفلويد من الجسم، فتشوف النوكلييتد اللي هو بون مارو سيلز والبريكيرسر. طبعا هذه اللي هو هذه كلها عباره عن اريثرويد بريكيرسر. هنا صار فيه هيموجلوبينايزيشن في السيتوبلازم، تمام، لكن النوكليوس ستيل حجمها كبير، فيري اوبن كروماتين، يعني المفروض زي هذه مثلا، هذه المفروض تكون فيري بيكنوتيك، تمام، وحاصل فيها زي البانينج، يعني شكلها ابنورمال لوكينج از ويل. هذه عباره عن باند، الباند المفروض حجمها اصغر من كذا، تمام، فيكون ممكن تحصل جاينت باند، هذه في النيوتروفيليك سيريز. هذه من ضمن اللي هو الفاين. فهذه فكره الميجالوبلازم، يكون السيتوبلازم ماتيور والنوكليوس اماتيور وحجمها كبير واماتيور لوكينج. طيب لا تنفجعون من السلايد هذا. طيب هنا فقط المطلوب بالنسبه للكلام هذا كله موجود في السلايد هذا. انت عندك عشان يتحول الهوموسيستامين الى ميثيونين يحتاج ميثيونين سنتيز. ميثيونين سنتيز مصنع الميثيونين يعني. طيب الميثيونين يحتاج مثل جروب، منين ياخذها؟ من المانع، تمام؟ من الفيتامين بي 12. طيب فالبي 12 عندك الميثل بي 12 هو اللي يمنح اللي هو هوموسيستامين، مثل جروب فيحول الميثيونين. طيب من اللي رجع يعمل ميثيليشن للبي 12؟ الفوليت. يعني هذا الفوليت اللي هو تترا هيدرو مثل تترا هيدرو فوليت، هذه تترا هيدرو، هذا الاف فوليت. الام 5 هذه ذرة النيتروجين الموجودة في الرينج، تمام، رقم 5، تمام، الميثل جروب موجودة على النيتروجين رقم 5 اللي في الرينج، تمام. طيب لما يتحول طيب الام 5 مثل تترا هيدرو فوليت، نشيل من الميثل جروب ايش تبقى؟ تترا هيدرو، تمام. هذا التترا هيدروفوليت يحصل له ايش؟
يضاف عليه ميثيلين، الميثيلين اللي هو ايش؟ CH2 مثل CH3 والميثيلين اللي هو CH2. CH2 لو تشوف الاستراكشر طالع ذرة الكربون مرتبطة بالN5 والN10 مع الميثيلين تترا هيدروفوليت. طبعا السيرين يتحول لجلايسين، هذا امينو اسيد ازول. طيب والميثيلين بعدين يرجع لداي هيدروفوليت، الداي هيدروفوليت ريدكتيز عشان يرجع السايكل فيحصل سايكل. هذا الريدكتيز هنا وش اللي يعمل له بلوك هنا؟ الميثوتريكسيت والترايميثوكل، تمام، الانتي بايوتيك. هذا ممكن يعمل له انهبيشن وبالتالي ما يقدر يدور اللي هو الفوليت فيؤدي الى نقص وظيفي بالفوليت. طيب عندنا هنا هذه الخطوه المهمه، هذه الستيب الضروريه لتصنيع البلوك هذا، البلوك هذا فيري امبورتنت لتصنيع الدي ان اي اللي هو التي ام بي مونوفوسفيت. طيب ايش الفرق ما بين الار ان اي والدي ان اي؟ الدي ان اي يحتوي على ثايمين، تمام، ولا ذا يوراسيل؟ ثايمين، البيراميدين اللي موجود في هذا ثايمين، على عكس اللي هو الار ان اي يحتوي على اليوراسيل، تمام. فهذا مهم جدا لتصنيع كبلوك اساسي لتصنيع الدي ان اي. تفاصيل البايوكيميكال هذه والتفصيل يعني والرياكشن يعني اللي يفهم الدايجرام هذا كافي. طيب لو كان عندك الان B12 ولا فوليت ديفيشنسي، ايش تتوقع مستوى الهوموسيستين؟ راح يرتفع، ما يتحول مثلي، تمام، لان ما في مانع للمثل هو. طيب فهنا يزيد الهوموسيستين، الهوموسيستين اذا زاد هذا يعتبر اثيروجينيك وممكن يزيد من خطر اللي هو الثرومبوسيس. طيب فيه الفيتامين B12 خاصيه اضافيه عن الفوليت، يعني B12 ممكن المصاب بنقص B12 يظهر عليه بعض الاعراض العصبيه. طيب ليش تظهر عليه الاعراض العصبيه هذه؟ البريفرال نيوروباثي والصبع اكيوت اللي هو ديجنريشن في السباينال كورد. فهذه مسبباتها انه البي 12 يعتبر كو فاكتور مهم في الباثوي هذا. طيب فانت محتاج اللي هو هنا فيتامين بي 12 في الستيب هذا لتحويل الميثيل مالونيل كوانزيم اي لساكسينيل كوانزيم اي اللي يدخل في الستريك اسيد سايكل. طيب لو كان عندك البي 12 ديفيشنت يرتفع عندك الميثيل مالونيل كوانزيم اي، الميثيل مالونيل كوانزيم اي او بروبيونيل اللي هو كوانزيم اي هذه تدخل بعدين بشكل خاطئ بتركيب المايلين شيث فيكون المايلين ضعيف وبالتالي يحصل دي مايلينيشن. هذه الفكره بالبي 12. اذا البي 12 يتميز بالاضافه عن الفوليت انه ممكن يكون عندك اليورولوجيكال مانيفستيشن. هذه المسج اللي ابغاها تصل. طيب بالنسبه للنيوروباثي ممكن البيشنت يكون عنده بي 12 يكون عنده نيوروباثي وستيل ما عنده انيميا. باي ذا واي 20% من الحالات البي 12 ممكن عنده نيوروباثي بدون وجود اللي هو اوفر انيميا. البينشاسارين تكلمنا عنها، هذه مجموعه من الانتي بادي. عندنا 3 انواع، في نوع يكون موجه للباراميتال سيل، وفي نوع موجه للانترنسيك فاكتور، وفي نوع موجه للريسبتور فيمنع اللي هو الامتصاص. تقريبا يعني هذا الاشياء المهمه. طبعا بالنسبه للمانيفستيشن قلنا عاده فير سكنت ويكون يلو اللي هو ليمون يلو ابييرنس اوف ذا سكن. ليش ليمون؟ بسبب اللي هو ما هو انا عندي ايش؟ لايسس، وقلنا يحصل ابيبتوسس ويحصل حتى ابتيك بالانفكتيف اريثروبوييسيس، واللايف سبان حتى اللي وصلت لمرحله الماتيور وراحت على البريفرال يعني اللايف سبان حقها مقلص يعني ما هو 120. ففي زياده اللي هو اللايسس، تمام، للاريثرويد سيلز، وبالتالي يصير عندهم زياده شويه في البينيروبين في تمام اللي هو ساين اوف هيموليسيس. اضف على ذلك البالر عشان الانين، فهو بين وعنده جوندس فياخذ شكل زي لون مصفر كذا ليمون يلو. طبعا ممكن يكون بما انه اوتو اميون، تمام، ديزيز، ممكن يكون مع اوتو اميون ديزيز اخرى، اديسون ديزيز، ثايرويدايتس، واتس ايفر، تمام، جريفز ديزيز، تايب 1 دايابيتس،
تمام. وطبعا هذه المانيفستيشن لما ينقص اللي هو بي 12 قلنا ممكن يكون عندك جلوسايتس او عندنا الخلايا اللي موجوده في الجي اي تين اوفر حقها عالي جدا، فممكن يعني يصير عندنا اتروفي في البابيلي. اللسان هو املس، اللسان فيه زي بروزات صغيره، هذا البابيلي حقه فيكون املس بالمره. راح نشوف صور ترد لاحقا. وكل المانيفستيشن حقت النيورولوجيك مانيفستيشن بسبب الديمايليشن، سواء كانت بريفرال او اللي هو سنترال في السباينال كورد. السباينال كورد اللي افكتد الدورسال واللاترال زي ما تفضل زميلي. وبالتالي ايش الاشياء اللي ممكن تنتج عن ذلك؟ بمحل حكم البوستيريور كولوم. البوستيريور كولوم اللي موجوده في السباينال كورد تتحكم بالبروبريوسبشن والفايبراتوري سنسيشن. تمام؟ يعني لما من ضمن النيورولوجيك اكزام تسال المريض لما يقفل عيونه، طيب تبدا تحرك المفاصل فوق تحت، تقول وين حركت المفصل. تمام؟ فالشخص اللي عنده مشكله ديفكت في البوستيريور ما يقدر يحدد هل رفع فوق المفصل ولا اسفل. هذا البروبريوسبشن. تمام؟ اللي هو جوينت سنس. وبالاضافه ما يشعر بالاهتزاز. لو جبت له مثلا فورد مثلا شو اسمه؟ الشوكه هذا المهتزه، لو هزيته وحطيت عليه ما يشعر فيه. فهذا الفايبريشن سنسيشن. طبعا هذا راح تاخذها في السي ان اس، راح نسال عن التفاصيل على كل حال. طيب، وبالنسبه لللاترال راح يحصل عنده ريجيديتي وسباستيسيتي. ويكون البيشنت ممكن عنده اتاكسيا بحكم ان البروبريسبشن معطوب والفايبراتوري سنسيشن معطوبه بروبريسبشن، فيكون عنده اتاكسيا يعني مترنح في المشي غير الجيت ابنورمالي. طبعا ممكن يكون عنده بعض المرضى عندهم ديمنشن، علامات خرف، وهو بسبب الفيتامين بي 12 سكندري فيتامين بي 12، على عكس اللي هو في الديمنشن قد يكون سببها مع اللي هو الايجنج بسبب اللي هو تراكم بعض الاميلويد مع تقدم السن، وهذا الخرف العادي التقليدي. وفيها اسباب ثانيه زي اللي هو سكندري للفيتامين بي 12. يعني البيشنت اذا وصل مرحله متقدمه وصار ديمايلينيشن وصار انجري في السي ان اس والامور هذه، احيانا قد لا يستجيب بعد اعطاء البي 12. وقلنا فيه نسبه 20% تقريبا ممكن يكون عنده نيورولوجيك مانيفستيشن يعني، ولكن بالانيميا ما عنده انيميا. البي 12 يعني لو جاك واحد عنده نيورولوجيك مانيفستيشن وقال لك واحد احتمال يكون بي 12 تقول لا ما عنده انيميا، لا في السياق هذا تحليلك خاطئ ب 20% ما يكون عنده انيميا. طيب، طبعا القياسات يقيسوا مستويات اللي هو الفيتامين بي 12 في السيل. تمام؟ فيجدون ناقص مثلا الهوموسيستين والميثيل مالونيك اسيد ترتفع السبستريت بسبب انه في ديفكت بالكيميكال باثوي اللي ناقشناها. طبعا البريفرال بلاد يكون عنده بانسايتوبين، حتى الميجا كاريوسايت طلائع الكيتد تنتج لك الصفائح الدمويه كذلك افكتد، بالاضافه للمايلويد بريكيرسر والاريثرويد بريكيرسر. الماكروسايت حقيقه في الميجالوبلاستيك شكلها مو فقط ماكروسايت كبيره، وانما جايه مطالعه. تمام؟ اوفال يسمونها ماكرو اوفالوسايت. اضف الى ذلك من ضمن الفايندنج المهم هايبر سيجمنتد نيوتروفيلز. يعني ايش الفايندنج اللي تشوفها في البريفرال بلاد بالاريثروسايت ميلي؟ ماكرو اوفالوسايت وهايبر سيجمنتد نيوتروفيل. عندك 5 لوب 6 لوب 7 لوب، هذه في زياده بالسيجمنتيشن عشان في مشكله في الدي ان اي ماتشيشن. طبعا شكل الميجالوبلاست زي ما قلنا ليسي كروماتين اوبن فاتح جدا. تمام؟ المفروض في المراحل المتقدمه زي ما قلنا، لو قلنا في الليت نورمال تكون فيري بيكنوتيك وتقريبا اكسنتريك عشان